الحبايب مساء الخير. انا على الطياره كده اكتشفت ان حسام حبيب موجود معانا على الطياره، فانا هعمل حركه انا وحسام طاقشين في بعض، يعني بينا وبين بعض حاجات، فانا مش هعرف يعني انا هروح كده واشوف هو هيعمل ايه وهيستقبلني ازاي. وانا طبعا اولا انا هصور وهستاذنه، يعني لو قال لي اقفل خلاص يبقى انتوا مش هتشوفوا الفيديو ده، لو تمام يبقى تمام. يلا بينا كده نشوف. حسام ازيك؟ اخبارك ايه؟ اسلم عليك الاول. عامل ايه؟ ممكن اقعد؟ طبعا. انا اسف شيل حاجتك. طيب ممكن تمسك مايك؟ انا بصور طبعا. طبعا على طول كده. يعني بص، يعني اولا حسام انت عارف احنا اول مره نتقابل صح؟ انت طبعا. بتتعامل بجد؟ والله متابعك. انا عمري نتقابل كده بس انا متابعك. بس رغم كل اللي حصل. لا عادي، بص دايما اللي بينتقد بني ادم متزن ومحترم، انا ما عنديش اي بجد اي انتقاد، بالعكس الانتقاد هو اللي بيدي فرصه للبني ادم يوضح وجهه نظره ويقعد ما تنتقدش. ارفع المايك شويه يعني. لو ما تنتقدش هتعرف فين انت صح ولا غلط. انا بجد بقبل الانتقاد على فكره. انت بتتعامل ازاي مع مش عايز اقول خصومك، ولكن مثلا مع اللي بيخالفوك في الراي؟ لا انا ما عنديش الحته دي خالص. يعني اللي بتتعامل ازاي؟ زي اللي بيوافقني الراي بشوف باخد يعني زي بالبلدي كده بشتري منه، بسمع. مش جايز يكون الراجل ده عنده دايما انا بقول ان في كل بني ادم عنده بيسموها بلايند سبوت، نقطه عاميه. دايما في نقطه عاميه في المرايه ما بتشوفهاش انت. انا دايما بعتبر ان اللي بينتقدك او اللي بيقول راي مخالف ليك هو النقطه العاميه في مرايتك. تحليل منطقي. فعشان اتقبله بسبب الواحد بفكر فيه من وجهه نظر دي. يعني اكتر حاجه بتزعلك؟ الانتقاد اللي هو بقى عشان فكره الانتقاد، او الانتقاد للذبح، او الانتقاد للحكم النهائي، انه بيصدر عنه الحكم النهائي، مش انتقاد بقى، ده يبقى الحكم النهائي. ده اللي بيضايقني، ده مش بيضايقني، ده بيحسسني ان انا ضيعت فرصي في التقادم. عارف الاحساس ده؟ يعني راحت عليه فرصه في التقادم. بص انا طبعا انا مش عايز ارهقك يعني طبعا. لا احبك طبعا انك تشرفني، واحب ان انا يعني اقرب دلوقتي ليك سني عشان الفرد اللي انت فرمته. ما انا بص، لا انا بهزر يعني انا بقول لك انا ما باخدش الامور خالص. انا عايز اقول لك انا عملت كده وجيت انا اقتحمت كده، انا اسف طبعا. لا بالعكس براحتك. مش متفقين يا جماعه، يعني هو بالصدفه كده انا قلت، يعني انا قلت حتى للمتابعين لو انا بصور، لو هو قال لي لا ما تصورش فانتوا مش هتشوفوا الفيديو ده، لكن لو لا وما فيهاش احراج والله العظيم عادي. لا خالص والله العظيم خالص، بس هتشيك بس نطلع شويه. لا هي كده على طول. طب هقول لك على حاجه يا حسام، تيجي توعدني وعد ان احنا نعمل مع بعض مثلا، اعتبرها بقى حلقه فيديو يعني ايا كان، نتكلم شويه بقلب مفتوح. والله خير يا ريت. انا كنت عايز اقول لك على فكره ان الناس اللي انا فكرت فيهم والله مع نفسي سبحان الله، ان دايما الناس اللي بتنتقد بمنطق وباحترام. بس انا هكون محايد جدا. لا يعني مثلا مش دايما بقولها انت تطلع عامه من اي حد، مش على موضوع انا بس، على اي موضوع في الدنيا. هقول له ما تغيرش فكرتك. يعني مش بقول لك ان احنا نعمل العاده دي عشان نغير فكره حد، عشان نغير فكرتك. انا بس بقول لك ايه، ما تحكمش. يعني استنى، جايز زي ما كده بقى، استنى في انتقادك حاجه انا هستفيد منها، جايز تسمع في حكايتي او في ردي او في روايتي، او على فكره انا مش بتكلم يا حسين، انا بس خلينا نكون متفقين اوكي قدام الناس طبعا. احنا مش هنتكلم ولا هنقلب في اي سيره، احنا هنتكلم بشكل عام. انا عايز اكتشفك، يعني انا بقول لك انا اول مره اقعد معاك، انا اول مره اشوفك. احنا اتقابلنا زمان يعني من حوالي مثلا 10 12 سنه. هبقى افكرك طبعا بعد ما نقفل الفيديو. انا فاكر طبعا. فلكن يعني خلينا نقول ان ديت، يعني هقول لك على حاجه، ندي فرصه لبعض. على فكره انا حابب ده جدا، وعايز اقول لك على حاجه، انا بحترم جدا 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 اي شيء عديت بيه، دي في قلبي معزه خاصه، دايما بحترمه، وعمري ما اعرض اي حاجه لازم تبقى فاهمها. فسواء ان شاء الله ربنا هيجمعنا بحديث اكبر او مطول، ان احنا مش هنتكلم ابدا عن اي حاجه تخص اي انسان، ايا كان. بالظبط. وان خصوصا لو كان انسان
في حياتي، فهو غالي عندي، وما زال غالي عندي. انت بخبرتك انا بقول لك انا تمام، بس ده وعد خلاص ان احنا انا اللي عايزه منك وعد، انا اللي عايز منك الوعد ده. انا سبحان الله يعني بيقولوا بعض الاعضاء، انا دايما كل ما بتفرج على فيديو ليك بقول والله عايز اكلم خالد اقول له بس ايه، اعمل كده اعمل كده. والله يعني بس تكلمني ايه، نتخانق ولا تتكلم عادي؟ لا خالص، بالعكس اكلمني، بالعكس انا حابب جدا طريقتك، وحابب جدا زي ما انت قلت، انا حابب ان انت دايما ما بتنحس الطرف، ودايما الاطراف كلها عندك ليها احترامها وليها قدرها، ودي حاجه بالنسبه لي انا بدور عليها زيك بالظبط. حابب ان اي موضوع هنتكلم فيه يكون واخد احترامه وواخد قدره، وانا كل اللي حابب بس ان انا عشان انت انسان محترم، احب املى ال 15 سنه اللي فاتوا دول من الفراغ ومعلومات. انت بقى اللي تحكم عليها، تشوف او لا مش انا اللي هحكم، كمان الناس. لا الحكم ده بيكون يعني انا بالنسبه لي هبقى طرف حي جدا برضه. خالد قبل 15 سنه، لا برضه على المستوى الشخصي تهمني انت يا خالد، غير الجمهور طبعا على راسي من فوق. تهمني انت كراجل محترم في شغلتك، وراجل احنا بنتلقى منك معلومات. شكرا يا حسام. بنتلقى منك نصايح، ونشوف الدنيا من خلالك، يعني نشوف دنيا ناس تانية من خلالك. فده يهمني جدا ان انا الناس لما تشوف دنيتي من خلالك تكون انت حكمك عليها الحكم، وانا واثق ان انت يكون حكمك متزن ايا كان ايه هو. والله انا مش يعني انا مش الاهم حكم الناس. انا بقول لك احنا ان شاء الله حكم طبعا، ونعم بالله ونعم بالله. ربنا الناس احب اوضح لهم، بس طبعا في النهايه كل واحد احترم جدا رايه لو فضل عند رايه، احترم جدا رايه لو فضل من وجهه نظره اللي هو شايفها، بس على الاقل بقى انا حاسس ان انا خدت المساحه اللي اقدر اعبر فيها. حسام عامل ازاي؟ تمام، عظيم جدا. اتفقنا، وان شاء الله باذن الله لنا لقاء قريب، انتظرونا يا جماعه ان شاء الله. أيوة بس يعني احضر لها كده، واحضر بقى احضر يا حسام. لا براحتك، خلوك احضر. لا انت لو بتحضر هتخوفني ايه؟ لا خالص. فرصه سعيده يا حسام، ومعلش ازعجتك. لا يا حبيبي، هسيبك بقى ترتاح وارجع انا. شكرا جزيلا. شكرا.